تعلم الفروق وين اللي مريض هذا صاحبي. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله حتى قريت وعرفت غيدير شي وتتشوفني انا ما غنقدرش نمشي. دابا هو خرج وبغى يرجع لليسر زعما يخليني منين ندوز، وانت كتشوفني ما غاديش كيمشي من اليمين صاحبي راه كاينه كرويده ورجعت لليسر. ما انت اللوجيك عندك اصاحبي.